ايش عم تسوي لك؟ شغل سيجارة شو؟ لك انت مجنون شي؟ ليش؟ لك عم تدخن؟ لك عم تدخن سيارتي؟ لك لا شو بدك تجحش؟ لك؟ ايوه ممنوع. تمام تمام، خلص خلص طفيت طفيت، ما بدي انزل. لا لا بدي اروح بدي اروح. زلق ممنوع تدخين هون جردون. شو انت شغل سيجارة؟ عصبتني، ما علي ما ادخن يعني، واحد دور حاله. ايش بك؟ مو شفتك عم تدخن؟ ايه عصبت لهيك شغلتها. الله شوي بطفيها، لا بعدين ايش شغلها؟ السلام عليكم، على راسي والله. اهلين. لا لا ما انا بدخن، ما انا هو دخل، هو شغله. لا لا ما بدخن انا، ما بدخن، انت هو عم دخن. ليش عم تشغله هناك؟ زين زين كل مخالفة، زين عم صلك.